السلام عليكم البنات. اليوم جيت نوجد لكم خبيزات معمرين بالفلافل والشحمه، كيجوا goûter ولا عشاء خفيف للوليدات ولا للدار كاملة، كيجوا مزيونين وبصحه وراحة. تبعوا معايا يعني الطريقة والمقادير كاينين بالتفصيل ان شاء الله في هذا الفيديو. هاد الخبيزات البنات كانت كتوجدهم لينا الوالدة الله يرحمها يا ربي في هاد العواشر، ويرحم جميع امواتنا واموات المسلمين، ويرحم خواتاتي ورجالات خواتاتي تا هما يا ربي ترحم الجميع. المهم عندنا الفلافل الالوان، الاحمر والصفار والخضار والبصيله والربيع. كنشدو هنا والعطريه يعني سكينجبير والخرقوم وشوية تحميره وشوية الابزار وشوية ديال الملحة كما العادة. كنشدو هنايا بعد ما قطعنا دوك الخبيزات ودرناهم كريصات صغيورين، كنشدو نسرحوهم من الجناب وكنخلو الوسط مجموعة البنات باش ما تخرج لينا الحشو من الوسط. المهم كنشدو كنقرصوهم هكذا شوية وكنديروهم في المقيله ديالنا. هنا الوالدة كانت كتوجدهم مسكينه على داك الطاجين ديال العواد، اللي كيعرف الطاجين ديال العواد، وكيجيو بنانين يا سلام مع واحد البراد ديال اتاي. انا المهم حنا ما عندناش العواد، كنوجدوهم في المقيله. هذيك اللي درت الاولى وهذه الثانية، ها هي حتى هي كطيب حتى هي. ايوا ملي كيطيبوا كيجيو محامرين، خليهم يتحمروا البنات مزيان. كاين اللي كيبغي يدير لهم شوية الزيت كيدير لهم الزيت هنايا، ولا الزيت مخلطه مع الزبدة. انا كنفضل يبقاو خبيزات، كيبقاو خبيزات ها هما كيجيو يا سلام. وما تبخلوش عليا البنات ب like ودعموني بالاشتراك وشي تعليق مزيون، وشكرا لكم بزاف البنات، الله يرحم والدين.